بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم الإخوان. ها نحن عند البطل سعيد نعمان اللي اعلن في سباق العيون، وجينا نديرو له ال contrôle ونعرفو الحميمة. هي مرحبا. وسي نعمان تا هو راه معنا عن جمعية الأصدقاء، ونخليو ليه السلام عليكم. انه يبين لنا ال cache-nez ديالو. مرحبا، انا سيدي محمد، ها هو. ذكر. رقم الباك؟ رقم القبول، نعم، 6 94 79 20. 77. عفوا. 79 20. 2000 شحال؟ 2022. يسخر. الله يحفظك اودي اخويا. توفيق أخويا. بارك الله فيك، الله يجزيك بالخير، بارك الله فيك. سي سعيد، الا كان ممكن تقولنا تكرش فيه. اخويا، هذا اش بغيت نقول لك، هذا في الام ديالو واحد الحمامة ديال الغرب كان هدا ليا واحد الصديق، وكاين فيه واحد الذكر فيه المسافة حتى هو كنت شديتو من عند واحد السيد الله يجازيه بخير بثمن رمزي. والحمد لله. مبروك عليك. وتبارك الله عطاني وليدات ديالو. كاين اللي مشى في سميتو في المطلق ديال داك المطلقة الكارثيه، مشى ليا فيها واحد الولد وبقى هو وبنته، وسبحان الله العظيم هزيتو على الشنيبرات ديالو، والله الا هزيتو على شنيبرات كبار وسخر فيه الله سبحانه وتعالى، وهو دخل، اللهم لك الحمد. مبروك عليك. كاين هو وكاينين شي دموم اخرين نيت ان شاء الله خدامين عليهم، ونطلبوا من الله سبحانه وتعالى التوفيق لنا والاخوان جميعا. آمين. ونتمنوا من الله سبحانه وتعالى يديكلاريو الاخوان كاملين ان شاء الله بحول الله ويبانوا لهم الحميمات. وهذا السباق الى نجح سبحان الله، نجح بفضل الله سبحانه وتعالى والاخوان ديال الجمعية الله يجازيهم بخير اللي تيسهروا على المتلق بكل ما اوتيوا من قوه، زعما الله يجازيهم بخير. لكن راه تبارك الله راه اش من وقيته راه حتى شي وحده وشي حاجة تلاقيتهم معاها. اه فعلا. الله يجازيكم بخير عنا وجزاك. كل الجزاء. وهذا الشيء اللي عطى الله، ونتمنى من الله سبحانه وتعالى التوفيق. هذا الشيء اللي عطى الله اخويا حمزة، الله يجازيكم بخير، شكرا على الزياره، الله يجازيكم بخير. الله يبارك فيك أخويا. بارك الله فيكم، الله يحفظكم اخويا منير، الله يرضي عليك، بارك الله فيكم. بالنسبة لل constateur ديال الاخ نعمان راه هو هذا. ونزيد حاجة اخرى، جاني من راسو ملي وجاني مشرف. ومن هذا المنبر كنشكروا اولا الاخ سفيان صاحب قناة الساجل السي منير والسيدي محمد على المجهودات اللي قاموا معنا بها، الله يجازيهم بخير. بارك الله فيكم. وتنطلبوا التوفيق لجميع الاخوان. امين. ونتمنى من الله عز وجل الحميمات اللي باقيين يبانوا غدا ان شاء ان شاء الله تعالى. ان شاء الله. والله يسخر لجميع الاخوان، ومبروك علينا هاد الفراجه اللي تفرجنا الحمد لله. بارك الله، اللهم واللي ما ديكلاراش الله يجيب ليه حميماته على خير. امين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يسر، مبروك عليك اخويا نعمان، الف مبروك. بارك الله فيك. مبروك. الله يسخر، يجازيك بارك بخير. الله عليك. الله يكبر بكم. والسلام عليكم ورحمة الله. والاخوان جميعا.